السلام عليكم. على دلوقتي يا عم في عز النطره والدنيا زي ما انتم شايفين كده. بص بتنطر وزي ما انتم شايفين كده اهي جايه اهي. طبعا انا بجري بالعربيه جاي نازل من البيت جاري ان انا عندي ارض حاط فيها الكلب حراسه. لمحت منظر غريب كده هوريهولكوا دلوقتي حالا. داخل الارض عشان الحق الكلب من النطره يعني بقى فاهم. عم عصام عامل ايه؟ انت عمال كبرتوا العشه؟ يا ابو صلاح انت قاعد انت والكلب. اه طبعا. والله يا ابو صلاح كتر الف خيرك، ربنا يكرمك ان شاء الله. مطرة تعالوا بطاروا معانا. طبعا يا بيكس لقيت محمود اخويا قاعد جوه العشه. طبعا ما فيش مكان يا جدعان. بصوا النطره بتنطر في كل حته واحنا مننا للسما يعني. لقيته قاعد في عشه الكلب وقاعد عمال بيشيش. ويعمل ايه يا عم؟ مش عارف اقول لك ايه. والله منور يا ابو صلاح. طب والكلب كويس؟ اهم حاجه الكلب. لا بيكو. ايه يلا؟ انا كنت خايف عليك يا ابن الفقريه يا بيكسي. ايه مبسوط؟ يا ابن اللعيبه ابو صلاح وربنا فقر ابو صلاح. طبعا يا جماعه الدنيا غرقانه ميه وتنطر طبعا، واخويا كتر الف خيره يعني. السما لسه. بس انت ايه شعورك وانت قاعد جوه العشه بتاعت الكلب كده اي شيء. بس انتوا اللي كبرتوا العشه. انت كبرتها، هي العشه كانتش كده طبعا. العشه كانت اصغر من كده يا جماعه. انا كنت عاملها قد الكلب بالظبط. لقينا المطرة فقلنا نكبر ونحط مرتبة. لقيت ايه؟ قلنا نكبرها ونحط مرتبة. اه احلى مرتبة. والله. يا ابن الفقريه يا محمود. ترعى بره. والله جدع ابو صلاح.